أنا حاضر وناقصني حضورك. أنا حاضر وناقصني حضورك. تمر رقص الدقايق بانتظارك. ما دام الشوق ما حط مغرورك، أكيد إن غلطتي سوء اختيارك. يقول الورد لو يسمع وش الناس بتقول، رد وحكى ثم قال لك يا فلانة وش هالحلا والذوق والزين والطول، الورد والسالك تجيني في مكانه. الله المستعان. صح بدنك. شباب خلصتوا؟ اي انا خلصت. تعال من صوبي.